رح نعمل تحدي عن الأحرف. طبعا أنا بعطيكي حرف وأنت لازم يعني تعطيني منه أنشودة. أنت لازم أعطيكي حرف وأنت لازم تعملي لي منه أنشودة. طبعا رح نعمل حجر ورقة مقص مرة واحدة. يلا حجر ورقة مقص. أنا رح أبلش. أعطيكي حرف، أول حرف حرف ال H. لا نسيبه. كم؟ قولي تاني. يلا غني. كلام الكبريتة أصلعتي بتوجع، شو خطر الكبريتة؟ الكبريتة يا أصبعتي شو بتحرق. هلا داري أنا حرف ال حرف سنة. ها ها يلا نفرح يلا كلنا سوا يلا على طول هوبا، ما في زعل هوبا، ما في ملل هوبا، والهوبا ما في ملل هوبا، والكل فينا فرحان دايما عم بيقول. هلا دوري ورح أعطيها حرف. من أنشودة هلا حرف إيش؟ شدت شعري؟ لا دي حرف بتشهي. شوكولاتة. شوف شوف شوكولاتة، شوف حبات أنا بتحب الشوكولاتة. هلا داري أنا ولازم ما تنجحي. لا أنا رح أنجح. يلا بدي حرف صح من أغاني. عليكي. أحكي لها؟ لا من أغانيك أنتي. أغاني ولا أغاني؟ بمزح معك، من أغانيك أنتي. فواكه. عن جد؟ فواكه. صح.